يا نسمة الصبح الآثير تكلمي واروي حديثا مفعما بتنعمي. يا نسمة الصبح الآثير تكلمي واروي حديثا مفعما بتنعمي. هبي علينا فالقلوب أجادب جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب جودي بوحي عن نبي أعظم. بث الهدى فوق الحياة وعطري روض النجاح واقبلي لمعلمي. قولي له إن الملائكة حوله تضع الجناح لطالب ومعلم. قولي لهم إن الحديث كجنات إن الحديث سقاؤه من زمزم. تنثال فيه سكينات من حولنا وتحفنا رحمات رب منعم. يا نسمة الصبح الآثير تكلمي واروي حديثا مفعما بتنعمي. يا نسمة الصبح الآثير تكلمي واروي حديثا مفعما بتنعمي. هبي علينا فالقلوب أجادب جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب جودي بوحي عن نبي أعظم. في حلقات التحديث نقرأ قصة أو نهتدي بخصال خير معلمي. يا تاليات دونكم سنن الهدى لا تنجرفن وراء داعي المأثم. كونوا هداة للبرية إنكم مثل الصحابة حولنا كالأنجم. خذنا الحديث بقوة وبهمة كالصالحين على صراط أقوم. وانشرنا بين الناس سنة أحمد بالسمت والتطبيق ليس تكلمي. يا سعد من سمع الحديث بقلبه نال النظرة ذاك خير المغنم. يا سعد من سمع الحديث بقلبه نال النظرة ذاك خير المغنم. آل النجاح جوزيتم عن جمعنا رأي الإله بجنات وتنعم. آل النجاح جوزيتم عن جمعنا رأي الإله بجنات وتنعم.